الله وبركاته. المتابعين ديالي الزوينين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين صحيحتكم؟ كنتمنى من الله تكونوا بخير على خير وبصحه جيدة يا ربي، نتوما والعائلة والوليدات والوالدين والخوت والحباب كاع اللي متبعيني في القناة ديالي. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى من الله تكونوا بخير على خير وفي احوال جيدة يا ربي. توحشكم بزاف بزاف، توحشت نشارك معكم الحياة ديالي، توحشكم. ربي يخليكم ليا والله يجازيكم بخير، الله يخلي لكم وليداتكم، يخلي لكم صحتكم. وفين ما كانوا كاع اللي متبعيني وكاع اللي كيبغي فاطمة الزهراء وكاع اللي كتب ليا كومونتيرات زوينين، الله يخليكم ليا، الله يجازيكم بخير، الله يعطيكم مناوين في خاطركم. الخوت كاع اللي متبعيني داخل الوطن وخارج الوطن، خوتي دول العربية كاملة، خوتي المسلمين كاع اللي متبعيني، شكرا لكم. وكاع اللي كتبوا ليا تعاليق زوينين، الله يخليكم ليا والله يجازيكم بخير. وكاع اللي كتب ليا كدعاو معايا، الله يخليكم ليا والله يجازيكم بخير. الله يسهل على اي واحد والله يخلي لكم وليداتكم يا ربي. وشكرا لكم بزاف بزاف كاع اللي كيدعي مع فاطمة الزهراء، الله يحفظكم ليا والله يجازيكم بخير. وانا كنشكركم اخوتي المغاربة وكنشكركم على الدعوات ديالكم اللي كتدعيو معايا، الله يخليكم ليا. وكما كتشوفوا اليوم كاين انا ووليداتي داير الفطور، يلا غنفطروا. كنقول لكم بصحة فطوركم. هانتوما كما تشوفوا معايا اتاي، نقول لهم اتاي. كما شفتوا معايا الفطور ديالي، زيت العود، خبيزات دون حريشات هما، وبريري ديال اتاي انا ووليداتي. وانا هانتوما الكيكه، كنقول لكم صحة فطوركم. كما شفتوا معايا الخوت، انا كنصايب الدراري الخبز في اتاي، ضروري كيبغيو الخبز واتاي. كنعطيهم الحليب، ما كيبغيوش يشربوا الحليب مع شي حلوة ولا مع شي كيكة، ما كيبغيوش الحليب، هو الخبز واتاي. والخبز هانتوما الجبانه. كما شفتوا معايا منى، انا صايبت لها الخبز واتاي هانتوما. قولي برافو. شكرا لكم على الدعوات، شكرا للناس اللي كتبغيني واللي كتكتب لي تعاليق زوينين، الله يخليكم ليا والله يجازيكم بخير. وكنقول بعض الوحدين اللي كتبوا واحد الكومونتيرات، واخا انا غنهضر واخا انا غندوي، ربي هو اللي كيعلم، وربي هو اللي كيعلم بوحدو بالظروف. اي واحد كما يكون نوعه، وربي هو اللي كيعلم بالظروف وبالارزاق وباي حاجة. كنقول هذوك الكومونتيرات الناس اللي كتبوهم شي وحدين، كنقول لكم انا ما غندوي ما غنعاير ما حتى شي حاجة، كنقول لكم حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. وكنقول لكم الله يجازيكم بخير والله يرحم الوالدين على الهضرة ديالكم اللي كتبتو عليا، اللي قلتو عليا، الله يجازيكم بخير. وربي اللي غيخلص اي واحد، وربي هو اللي غيخلصكم ماشي انا، ربي اللي غيخلصكم، وربي اللي كيعلم، ربي اللي كيعلم باي حاجة اشنا هو كاين وشنو هو اللي عنده واللي ما عندوش. ايوا هذا ما كان. وكما كتعرفوا ايوب جات واحد الخديمه، كما كتعرفوا في الفيديوهات قدام كنت نقول لكم ايوب راه كان كيخدم غير في البني، وداه راجل اختي ومشى معاه خدم معاه، كيخدم معاه في واحد الموبلاج كاين في كازا. كما كتعرفوا ايوب راه غير كيخلط هداكشي ديال العجنه ديال السيمه والكاياس والرمله، ومشى معاه قال لي ما تبقاش بارد، مشى معاه. وكما كتعرفوا الزمان صعيب واحد شوية والعيد هذا واخا بنادم، واخا نجي نهضر انا ما نقدرش نقول لكم داكشي اللي كنعيش، حيت وليت كنتوصل شي كومونتيرات خايبين ما كيضروني في خاطري، ولكن ما نقول لكم انا والو، كنقول لكم حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. كما كتعرفوا. زمان صعيب واحد شويه. وايوب صراحة ما نكذبش عليكم الخوت، ما نكذبش عليكم، ايوب نافعني في الشادة وفي الفاده، ونافعني في اي حاجه، نافعني في ولادي، نافعني في راسي، في الحاجات الثقيلة اللي ما كنقدرش عليها كيديرها، نافعني في الهزة ديال الموطور كيهزني. دابا شديت معايا غير بنت اختي، هي اللي كتسخر ليا وبحقها وكتجمع ليا وباب ليا الوليدات. ايوا هذا ما كان. الناس اللي كتبوا عليا تعاليق، هذوك اللي كتبوا عليا تعاليق اللي قالوا هكاك، كنقول لكم الله يجعل ربي يهديكم. انا يكفيني تعاليق الناس زوينين، يكفيني الناس اللي كتبغيني، يكفيني الناس اللي كتدعي معايا. هذاك هو كل الخير عندي وكل الخير وافضلهم ومعزتهم عندي، وربي اللي كيعلم. وكل الخير، كل الخير عندي، كل الخير. دعوات اللي كيدعوا معايا، الناس اللي كتبغيني. اما هذوك اللي كيكتبوا تعاليق اللي غير منطقية وغير ما كتدخلش لي انا لدماغي، كنقول لهم حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. انا غنقولها لكم، تلقيت واحد تعاليق، شي ناس كيقراو ليا قالوا لي اشنو قالوا فاطمه، شنو قالوا ودي هذيك السيدة كتضحك عليكم، راه عندها فلوس، عندها يتحرق ما يتشام، عندها هادي عندها هادي، كتضحك عليكم. شنقول لكم؟ حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. كيقولوا راه فلوس، ناس كيعاونوها، كيوقفوا معاها، هادي عندها فلوس كتضحك عليكم، كتقول لكم هادي. كنقول لكم انا ما نقول لكم، ما نعاير ماشي شي حاجه، كنقول لكم الله يخلصكم على هضرتكم، وانتم تفايلتوا بيا بهذا الشيء. يا ربي من فمكم من ربي يا ربي، وربي هو اللي كيعلم على هذا الشيء، وربي هو اللي كيعلم على الغيب. اما بنادم يجي يهضر، لا، ربي هو اللي كيعلم على الغيب. كون كان انا عندي داكشي اللي كتقولوا فيا، كون كان عندي الفلوس، كون اول حاجة كون راني دايرة شي عندي شي وحده في الدار تقابلني تشقى، شقى داك الشقا اللي ما كنقدرش عليه انا ديرو ليا. وثاني حاجه، كون كان داكشي عندي انا، فلوس اللي عندي انا وعندي تحرق ما يتم، كون نهار كنت مريضه بيدي ورجليا عاطيني الالام ومريضه، كون راني مشيت دوزت على احسن طبيبه، احسن طبيبه، كون راني خايده الدوا، كون راني بخير. وكون كنت انايا زعما عندي تحرق ما يتم، كون راك باينة عليا وباينه على كل شيء، يعني باين ليا، باين كل شيء، باين واضح. وانا ما نخزنش، حيت داكشي كنتصرفوا فيه غير في الدنيا. علاش بنادم ما يتمتعش؟ الا كان عندي الفلوس وعندي داكشي اللي كتقولوا فيا، خصني نتمتع. انا ما ضامناش راسي من هنا لغدا اش غيوقع ليا، انا ما ضامناش راسي من هنا لبلاتي اش غيوقع ليا، واش غنموت، واش غتوقع ليا شي حاجه. حتى واحد ما ضامن راسو. بنادم يعيش باش ما عطا الله، والحمد لله انا عايشه، الحمد لله عايشه، الحمد لله عايشه باش ما عطا الله، وباش ما وعايشة وكنحمد ربي ونشكرو على اي حاجة عايشاها. اللهم لك الحمد اللي كنعيشها واللي اي حاجة دوزتها واي حاجة اللي كندوزها كنحمد الله ونشكرو عليها. علاش انا غيكون عندي يتحرق ما يتم وغنخزنها، غنخزن داكشي اللي عندي غنخزنو، نبغي نبين المشاهدين ديالي اللي كيبغيني، نبغي نبين لهم داكشي، نبين لهم ديما راسي ما عنديش. لا، راه حشومه. لا، الله لا عطاك، الا عطاك تتعطي باش ربي يبقى ديما داير لك البركة ديما عندك. تتعطي الا عطاك الله عشان تعطي، صدقي بركة ديما عداش عطيها. انا هادشي اللي كنفكر فيه، انا هادشي اللي كنفكر فيه، وربي اللي كيعلم، ربي اللي كيعلم. كون كان عندي انا عندي فلوس وعايشة وهادي، ما نخليش راجلي يمشي دار بارك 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 بارك، وها هو مني الظروف صعابت بزاف علينا، راه هو باش خدم غير في البصلانه وهذاك، والحمد لله اللهم لك الحمد خدم. وكما كتعرفوا الخدمة راه ماشي عيب، وكما كتعرفوا في اي حاجة الراجل في اي حاجة يدمر، اللهم لك الحمد. ما نخليش انا راجلي يدير البصلانه والرمله، ما نخليش، غيبقى حدايا. راجل راه شحال هادي هو كيمشي يدير bricolage وكيجي وما كنقولاش، كنشاركاش مع خوتي المغاربة نهائيا. كنقول لا، كنبغيش نبين لهم داكشي اللي غادي غيأسفهم وشي حوايج. والحمد لله على كل حال، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد الخوت، وانا الحمد الله وشاكراه على اي حاجة عطاها لي الله. كنقول لكم الله يهديكم، الله يهديكم، شي حاجة ما شايفيناش ما عارفيناش، كتقلدوا على ريوسكم. الله يهديكم، راه اليوم دنيا وغدا اخره، ما كاينه حتى حاجة في الدنيا، راه بنادم ما كاينه حتى شي حاجه، راه حنا غالطين وصافي. الله يهديكم على نفوسكم. وانا كنشكر الناس اللي كتبغيني، انا كنشوف الناس اللي كتبغيني دابا واللي متبعيني واللي كيسولوا فيا، بس صافي. شي حاجة اخرى ما غنشوفهاش، كومونتيرات خايبين ما غنشوفهم. غنقول لكم الله يهديكم، هادشي اللي غنقول لكم، الله يهديكم. كما شفتوا الخوت، انا بغيت نشارك معكم هاد الفطير وهاد ال commentaire اللي قراو ليا شي ناس وقالوا لي اشنو هو كاين. نتوما راكم عزاز عليا، على راسي وعينيا، وراكم ديما معايا، وشكرا لكم. انا كاع ما كيهمونيش التعاليق، ما كيعجبونيش، ما كيهمونيش. اللي كيهموني هما نتوما الخوت، وداخل الوطن وخارج الوطن. الله يخليكم ليا والله يجازيكم بخير، الله يحفظكم. كما شفتوا غنحيدو هادو، غنديهم للكوزينه. كما شفتوا ايوب ما كاينش، ها هو يوسف معايا كيشد ماماه كيديها. يلا سير قولي لهم السلام عليكم، قولي لهم السلام عليكم، قولي لهم لاباس عليكم، لاباس، قولي لهم bye bye. كما شفتوا ها هما خلى لي ايوب جوجه بحال اللي كاين ايوب في الدار. ولدي راه كيقول لي شدك ماما، كيتسخر ليا، الله يخليه ليا. عندقني عندقني، قولي لهم انا كنبغيها بزاف، قولي لهم، قولي لهم كنبغيها بزاف وكنبغيكم حتى نتوما بزاف. انا قولي لهم، قولي لهم. قال لكم ما كنعرفش انا. ايوا الحمد لله على كل حال، اللهم لك الحمد. الخوت عطاني الله هادو، عطاني الدنيا وما فيها، عطاني الدنيا وما فيها، اللهم لك الحمد. كنشكر الناس اللي تبغيني واللي كتكتب لي تعاليق زوينين، الله يخليكم ليا والله يجازيكم بخير الخوت، الله يحفظكم. غنخليكم ان شاء الله الفيديو الجاي يكون ما احسن. الله يحفظكم ليا والله يجازيكم بخير، واللي بغى الله يشافيه والله يعافيه والله يكون معاه والله يحفظه يا ربي، والله يرحم الاموات ديالنا والله يوسع عليهم القبور والله يكون من اهل الجنة. نتوما راكم عزاز عليا والله يحفظكم ليا والله يخليكم ليا، كاع اللي متبعيني داخل الوطن وخارج الوطن. خوتي الا جات على الخاطر ديالكم ما تنساوش بالتعاليق الزوينين الدعوات، وما تنساوش بال partage، بارطاجيو الفيديوهات ديالي. الله يجازيكم بخير، الله يخلي لكم صحيحتكم يا ربي يا ربي. كاع اللي وقف معايا في ال partage وكاع اللي شاركوا الفيديو مع حبابكم مع صحابكم، الله يجعل ربي ما ينساكمش، الله يسهل عليكم. هادشي اللي كنطلب منكم كاع اللي متبعيني داخل الوطن وخارج الوطن، يا ربي الله يسهل عليكم والله يكون معاكم. انا مزوقه الا ما ديروا partager، والله كان الفيديو ديالي ما بقاش كيطلع. شحال من واحد كيقول لي الا جات على خاطركم كاع اللي متبعيني ما تنساوش بال partage، ما تنساوش ان شاء الله.